صحراء سيناء رمالها انقلبت حمم جحيم، وسماؤها كأنها مفتوحة على أبواب جهنم. هكذا باتت هذه البيداء مترامية الرمال، كما يراها مسلحون متطرفين تكفيريين سادوا ومادوا فيها يوما. فباتت منطلقا لتنفيذ أكثر العمليات دموية بتاريخ مصر المعاصر. لم يسلم منها حتى الساجدون بين يدي ربهم بمساجدهم يصلون، أو الآمنين في بيوتهم ممن تحولوا لمختطفين ورهائن أو قتلى على باب دورهم. وفي يوم قرر المصريون الرد على النار بالجحيم، فكانت عملية سيناء 2018 التي أبادت آخر عملياتها إحدى أكبر البؤر الإرهابية في الصحراء، عندما اختبأت مجموعة داعشية يترأسها أحد أخطر قادة التنظيم في الظهير الصحراوي بإحدى المزارع بنطاق مدينة بئر العبد بشمال سيناء. لكن كمينا محكما كان بانتظارهم وهم يحاولون الفرار من خلال نفق صغير أسفل المزرعة دمرته القوات المصرية بمن فيه. فكيف انطلقت عملية سيناء 2018؟ وما هي خططها واستراتيجياتها لمواجهة أكبر خطر تهدد الأمن القومي المصري في التاريخ المعاصر، وملاحقة خلايا تصفها مصر بالإرهابية بعد أن تمرست بالانطلاق من المناطق الجبلية والصحراوية في سيناء لشن عمليات تستهدف رجال الجيش والشرطة والمؤسسات الحيوية واختطاف مدنيين من مواطني شمال سيناء. مذبحة الروضة، أبواب جهنم. في يوم الجمعة الموافق 24 من نوفمبر من عام 2017 بمنطقة بئر العبد في العريش، مجموعة من المسلحين يقتحمون مسجد الروضة ويردون المصلين قتلى. 305 أشخاص كانوا يؤدون شعائر صلاة الجمعة لم يقوموا من سجدتهم الأخيرة لله. الحادث الإرهابي الذي بات المذبحة الأكبر للمدنيين العزل في تاريخ مصر الحديث كان كفيلا بفتح أبواب الجحيم على الجماعات المسلحة بسيناء، عندما أمر الرئيس عبد الفتاح السيسي في 29 من نوفمبر من عام 2017 باستخدام كل القوة من قبل القوات المسلحة والشرطة ضد الإرهاب حتى اقتلاعه. ولم تمض أيام حتى وقع هجوم آخر استهدف وزيري الدفاع والداخلية السابقين بينما كان في زيارة لمطار العريش الذي تحول لثكنة عسكرية حصينة منذ عام 2013. فكان هذا الهجوم أيضا هو الأول من نوعه في تاريخ مصر الحديث. ورغم أن الوزيرين نجا من محاولة الاغتيال، لكن التبعات كانت أكبر من أن تتوقعها الجماعات الجهادية بسيناء. فجاء الإعلان في 9 من فبراير من عام 2018 عن أكبر حملة عسكرية واستخباراتية شاملة ومفتوحة الأمد ضد الإرهاب بتاريخ مصر، أطلق عليها اسم سيناء 2018. استهدفت شمال سيناء بالكامل، بداية من الشمال ووسط الصحراء، إضافة لمناطق أخرى بدلتا مصر والظهير الصحراوي غرب وادي النيل، لتسخر مصر للعملية أفضل فرق القوات المسلحة، لتطلع القوات البحرية بتجديد إجراءات التأمين على المسرح البحري بغرض قطع خطوط الإمداد عن العناصر التكفيرية، بينما تفرغت القوات الجوية لدك بؤر وأوكار الجهاديين في شمال ووسط سيناء. فيما تحددت مهام حرس الحدود بزيادة إجراءات التأمين على المنافذ الحدودية وتشديد إجراءات التأمين للمجرى الملاحي. أما الشرطة المصرية اطلعت بحماية المناطق السكنية وحماية مواطني شمال سيناء، ليبقى الدور الرئيس بالاقتحام ونصب الكمائن والاشتباك لقوات المشاة النخبوية ضمن الوحدات النظامية للفرقتين الميدانيتين الثانية والثالثة، حيث تولت تنفيذ العمليات الخاصة والهجمات في قلب أوكار المسلحين، مدعومة بعناصر من وحدات الصاعقة والمظلات وقوات التدخل السريع وعناصر الشرطة. الصحراء تشتعل. على مدار أكثر من 3 أعوام ما تزال عمليات سيناء 2018 تحول رمال الصحراء إلى نيران تحت أقدام الجماعات الجهادية المسلحة، التي باتت عاجزة عن تنفيذ أي عمليات دموية كما قبل، حيث نجحت ضربات الجيش المصري بتصفية آلاف الجهاديين
وتدمير مئات مخازن تكديس الأسلحة والذخائر والمواد المتفجرة، مع سحق مدرعات وسيارات دفع رباعي وإبطال مفعول عبوات ناسفة، إضافة لتدمير عشرات المعامل الميدانية لتصنيع المواد المتفجرة، ومركز إعلامي يحتوي على أجهزة حواسب آلية ووسائل اتصال لاسلكية، وتنفيذ مداهمات على مختلف المحاور داخل المدن بشمال ووسط سيناء، وتنظيم الكمائن الثابتة والمتحركة. كما شهدت العمليات تدمير مزارع لنبات البانجو والحشيش والخشاش وقصف مخازن للحشيش المخدر، فيما كان النجاح الأكبر للقوات المصرية بكشف وتدمير أنفاق هندسية تستخدمها المجموعات الجهادية المسلحة لنقل العتاد والفرار من الكمائن، إضافة لتطويق مناطق الدعم اللوجستي، مع الاستمرار في تنفيذ أعمال التأمين الجوي للمناطق الحدودية، وأعمال التأمين لساحل البحر من رفح وحتى غرب العريش لقطع طرق الإمداد، والتمشيط بطول الساحل لمنع هروب العناصر الجهادية عبر الساحل، وتأمين المناطق الحدودية على الاتجاه الغربي والجنوبي، وحماية المجرى الملاحي لحفظ سلامة الملاحة بقناة السويس. وأنت ما رأيك بالنتائج التي حققتها القوات المصرية في عملية سيناء 2018؟